ايه. انا اعتذر منك، شوف انا اعتذر منك يا ايدو اذا طيحت ذاك اليوم، واعتذر من الشعب الجزائري ومن الحكومة الجزائرية. ايش تبي بعد؟ لا، مقبوله، الحمد لله. اكو تسمعوا الجزائريين، راكو تسمعوا في هذا الانسان، voilà، راكو تسمعوا. سجلها هذه السعيد واكد لي عليها. عمي ابو عبد العزيز، يلا قول. سجلها السعيد واكد لي عليها، ودروك غادي نقول لك عمي، نقول لك عمي يا سلم لي على يديا، دير سلم لي على يديا عادة، ونقول لك عمي انايا سلم لي على يديا، انا درت لك يديا انايا، سلم لي عليها باش نقول لك عمي ابو عبد العزيز. هيا تفضل. طيب يا ايدو، طيب.